ايران لازم تنچب وتسكت، يعني لازم تخرس، لان ايران يعني تجاوزت الحدود المسموح بها، تطاولت على الدول، استهانت بالعراق وبقدرات العراق، اذلت الشعب العراقي، استعمرت العراق، سرقت. والله اللي ينچب هو انت وشكو سياسي فاسد مثلك، وطيح الله حظك يا جبان. ايران شنو علاقتها بالموضوع؟ انت ليش ما تقول احنا السياسيين الفاسدين اللي تابعين لامريكا واسرائيل من سرق العراق ودمر العراق ونهب العراق؟ ايران شنو بعد علاقتها بسياسة العراق؟ والله من ادخل داعش للعراق هو انتم، من ادخل القاعدة للعراق هو انتم، وكذلك انت معروف شنو تاريخك والمن توجهك لامريكا واسرائيل، وتحب تسقط دائما بالمذهب والدين والعقيدة.